تعالى بقى اقعد هنا. اتفضلي. بص هقول لك اكشن تدخل على الباب ده، فاهم حاجه؟ فاهم طبعا. اكشن. ايه ده؟ تعالى ارجع تاني، ارجع. ايه يا انسه السكورسيزي، ايه اللي حصل؟ معلش كل ما الفها بتخبط في كتفي. نبطل تصوير بقى؟ لا انا هقول لك، انا افتكرت حاجه. استاذه لارا سبا بتصور حاجه هنا، ما تيجي نروح نستشيرها؟ لارا؟ طبعا، تعالي ورايا. حيلا حدا بده يفوت in filmmaking make sure that's what you want، لأنه الناس بتفكر إنه it's funny, it's glamorous, it's festivals. It's not about that. It's about hard work أول شيء. It's about تربح كل معركة، يعني تفوت تآمن هالقد بالأفكار اللي بدك توصلها، بالشيء اللي بدك تقوله، بالفيلم اللي عندك إياه، بأنت شو أنت. أنا كمخرجة هيدا شغلي، تحويل مشهد مكتوب لمشهد مصور من خلال حركة الممثل ومن خلال حركة الكاميرا. كيف أنا أكون خبر قصتي بالطريقة يلي أنا بدي إياها، كيف أعطي الإحساس يلي بدي أعطيه من خلال أداء الممثل ومن خلال حركة الكاميرا. دلوقتي يا استاذه لارا احنا جايين لك عشان تلحقيني. انا كل ما الف بالكاميرا كده عشان اصور عمر، الكاميرا بتخبط في كتفي. أنا بقترح عليكم قبل ما نبلش نفكر بكيف بدنا نعمل الكاميرا موفمنت، نفكر ليه بنعمل الكاميرا موفمنت. لغة السينما هي لغة الكاميرا، هي حركة الكاميرا، هي كيف هالكاميرا عم بترافق الممثل، كيف عم ترافق إحساسه. وضروري ضروري ضروري، أنا هي أول شغلة بقلكن إياها، لما تحركوا الكاميرا يكون في سبب، مش نحرك الكاميرا لنحرك الكاميرا. وأحسن شيء لحتى نتعلم مزبوط إننا نجرب. تفضلوا لنشوف كيف نعمل الأشياء. إذا شفنا هيدا المشهد، نحن عم نصور هون الطاولة مع اللمبة مع النوت بوك مع التليفون، بتتوقعوا شيء؟ لا، ما بنعرف على شو عم نركز، ما بنعرف. هلا إذا أنا جيت وعملت زوم بهالطريقة، اعتقد كده مثلا مستنيين التليفون يرن او حاجه. صحيح. ومثل ما قلت لكم هيدا زوم هي من اول الاشياء اللي استعملوها، لانه كانت الكاميرايات ثقيله، ما كان عندنا هالمعدات، كان الاضاءه كله كان ثقيل. دفنتلي صار عندنا كاميرايات صغيره، صار عندنا معدات اهين. بدل ما نعمل هيدا زوم ان بنعمل تراك ان. شو يعني تراك ان؟ تراك ان هي عباره عن الكاميرا كلها سوا عم بتقرب، مش بس زوم. يلي بيفرق بهيدا الشيء هي البرسبكتيف. انت كانسان اذا بدك تقربي على شيء لتشوفيه احسن، في شيء بعينك بتبرميه لحتى تصيري زوم على لا بتقربي. ايوه. فبنعتبر انه the more natural thing to do انك تقربي على الغرض، انك الكاميرا تقرب لحتى تكون حركه طبيعيه اكثر، وبتشبه عين الانسان اكثر، وبتشبه الاتيتيود تبع الانسان اكثر. بس عايز اسال سؤال، بس يعني لو انا هتراك ان على حاجه، اكيد بقى مش هعمل ده بالترايبود. اكشلي عندنا شغلتين، عندنا الهاند هيلد، يعني يلي هي بتمسكها بايدك، بتمسك الكاميرا بايدك وبتقرب على الشيء يلي انت بدك اياه. بقصه ثواني استعملت هيدا الشيء في محل بيكون عندنا صبي صغير طالع هو والدراج ديلرز يلي صار اصحاب معهم على بيت لحتى يشتريوا دراجز. لحقناه بهاند هيلد كاميرا لانه خلقت، ما كان في اكشن بس خلقت ايفكت، حسينا انه هيدا الصبي عم بينزل بمحلات هو مش مفروض يكون فيها. فينا نستعمل هاند هيلد كاميرا كمان كأنه انت الشخص يلي عم بيمشي بمحل، هو هيدول عيونه، هو اللي عم بيشوفوا الاشياء. المشاهد بيتوقع immediately انه نحن عم نشوف شو هيدا الشخص عم بيشوف. اذا انت مش هيدا هدفك بالتصوير بتكون عم تعطي the wrong impression. وعندك التراك، يعني بتحط ترايبود بيكون له دواليب، بيكون عندك تراكس محطوطين بالارض، والتراك از فيري سموث، عم بيعطيكم حركه حلوه ما بتهز. فلحتى ننهي هلا بس قصه التراكين، رح اعطي بعد اكزامبل واحد يلي هو فيلم الارض ليوسف شاهين. باخر فيلم الارض ليوسف شاهين، ابو سويلم بنشوفه متمدد على الارض، ايده عم تحضن التراب، وبنعمل تراكين على ايده لنحس بهيدا الاختلاط مع الارض مع التراب. هيدا يعني وقت بقول لكم لغه سينما، هيدا اللي قصدي فيه. يعني المشهد عم بيقول شيء، ما انعمل هيك بطريقه عشوائيه او بطريقه رخيصه لحتى ينعمل. المشهد، اللقطه عم بتخبرنا شيء. هلا رح اطلب منك عمر اذا سمحت تروح لهونيك، لانه انا مع الومن باور، ورح خلي ماي هي اللي تجرب. العالم كله بقى مع الومن باور. رح نعمل شغله هلا يلي هو التلت يلي بعد ما حكينا عنه، تلت موفمنت. تلت موفمنت هو كمان
الكاميرا ثابته، فينا نستعمله على شخص مثل ما هلا عم نستعمله، او فينا نستعمله ليتس سي نحن على بيستعمل كثير بالمسلسلات هيدا الشيء، بنكون على بنايه وبنعمل تيلت داون لعلى تنقول شقه معينه لنقول انه اللي عم بيصير بهي الشقه او شيء من هالنوع. رح اطلب منك انت تصوريها. صح؟ اوكي، نزلت شوي اكثر مما لازم، يعني على طول لما بيكون عندكم موفمنت شو ما كان، بان، تلت، زوم، على طول تحددوا شو نهايه المشهد لحتى يكون استاتيك اللقطه تبعنا وتكون الموفمنت تبعنا سموث. على طول بنحدد انه نحن ليتس سي بدنا نخلص هون، فلما بنطلع تنقول على عمر بنصير بروجريسيف، بنوقف ما بنوقف. يعني تخيلي عم نعمل شوف، يعني اول شيء مش حلوه، وثاني شيء unless we want it. هلا رح اطلب منك لانه I need two models ما يعملها معروف، تروحي عند عمر ورح صور انا البان من حدا للثاني اذا سمحتي. روح مكان. انت الزمن خلاكي موديل ازاي؟ تعالي قرر. رح جرب البان منك. لا طب احنا نتحرك معاكي ولا لا، انتوا واقفين هون عم نعمل البان، احنا عم نصور عمر. فيكم عمر نفكر انه وحده ونرجع بمجرد ما عملنا بان نحن عرفنا انه عمر مش وحده، في مي معه بالمشهد. هيدي اذا بتكون اهين طريقه لحتى نفسر البان. بقصه ثواني استعملت البان بالاكسيدنت لانه عندي سيارتين عم بفوتوا ببعض، فاستعملت، اكيد كنت ترافلينج على سيارتين واستعملت كاميرايات بقلب السياره حتى قدرت اخلق هيدا الكراش. استعملت البان ديفنتلي لانه تلحق هيدا الموفمنت يلي انتهى بهيدا الكراش وبهيدا الاكسيدنت. طب يا استاذه لارا، حضرتك دلوقتي علمتينا انواع حركه الكاميرا، ازاي نحركها بقى بحيث ما نتخبطش يعني؟ تفضلي مي، انت رح تجربي ورح اطلب منك عمر اذا سمحت تمشي من الطاوله لحد الكاميرا يلي أوكي. هون، وانت رح تلحقي. فرجيني كيف رح تعمليها. ماشي اوكي. يلا. قبل ما تبلش، قبل ما تقولي له اكشن وتخليه يمشي، بتعطي 5 ثواني للكاميرا تكون عم بتصور لحتى تعملي الموفمنت تبعك، وما تنسوا بطريقه كتير سموث. وبتعطي وقت يخلص المشهد كمان بتعطي 5 ثواني قبل ما تطفي الكاميرا. طب احنا ليه بنعمل كده؟ انت لحتى تسمح للاديتور تبعك يقطع محل ما بده بطريقه اللقطه تكون والكات يكون سموث وما يحس حاله مجبور يقطع بنص الموفمنت. رولينج اكشن. ولا انت ما بقى عم تشوفي هلا. انا مش شايفه حاجه، ده بيتحرك بسرعه قوي بجد. ارجع تاني. هيدي one of the things، يعني وحده من الاشياء اللي ممكن تزبطي، بس كمان يمكن انت عايزه الممثل تبعك يكون عم يركض وبدك تلحقيه. اللي بتعمليه انه انت بدك توصلي، بتحددي انت لاي مكان بدك توصلي. انت بدك توصلي لهون، بس انا لما باجي الفها كده مش بعرف اشوف يعني، لانك عم توقفي باول المشهد. يلي لازم تعمليه انك توقفي باخر اللقطه، توقفي محل ما بتخلص لقطتك. ماشي اوكي، هون بتخلص لقطتك. بترجعي هيك. اوكي تيو بتشوفي وين بده يخلق، وين بدها تخلص اللقطه تبعك. اللقطه تخلص هنا مثلا. هنا وقفتك غلط. يو فيس ذا بليس، توقفي فيسينج محل. اكزاكتلي. اوكي. وهلا with your upper body بترجعي على عمر هنا كده. اوكي، وبتصوري عمر. اكشن. not bad. دلوقتي احنا عندنا ان احنا ممكن نعمل تراك ان، ممكن نعمل بان يمين ليفت اور رايت. احنا ممكن نعمل حاجتين مع بعض. طبعا يعني ممكن اعمل تراك ان وانا بعمل تراك ان اعمل طبعا. وفيك انت عم تعمل تراك ان تعمل زوم، وفيك انت ديفنتلي يعني هيدي مشان هيك قلت لك هي ابجديه. بعدين انت بتركب الكلمه يلي انت بدك اياها لحتى تركب الجمله يلي انت بدك اياها لحتى بالاخير تركب الفيلم يلي انت بدك اياه. سو ديفنتلي فيك تستعمل اكثر من موفمنت بذات الوقت. يعني اول شيء تمكنوا من طريقه التصوير الكلاسيكال، وبعدين بدكم تكسروا حواجز، تكسروا ونين، تفوتوا بالعرض بالاشياء. جو اهيد، بي كريزي، جو كريزي. انتوا عارفين ان في اللقطه الواحده ممكن يكون في كذا حركه كاميرا مختلفه؟ حتى شوفوا اللقطه دي، بنشوف مدبولي بيتحرك على رصيف المحطة والكاميرا بتتحرك معاه زوم اوت مع بان ليفت. واضح ان في حاجة بتستوقف مدبولي، احنا مش شايفينها. الكاميرا بتتحرك مع حركة مدبولي لتحت تيل داون. بنشوف قناوي قاعد على الارض وحاطط راسه بين رجليه. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير للحلقة، وهتلاقوا تدريب حلقه النهارده في لينك هيظهر على الشاشه دلوقتي. نشوفكم الحلقة الجاية. باي باي.